كل الجمال ده مدفوع ثمنه. في فيديو فات اللي هو ثمن الغربة كنت بكلمكم ان مفيش حاجة في الدنيا من غير ثمن. الجمال اللي انتوا شايفينه ده له ثمن، وثمنه لازم يدفع. كل الناس اللي هي بتتظاهر ان هي عايشة احسن عيشة في الدنيا، عيشة الملوك في امريكا، طبعا الحمد لله كلنا يعني عايشين كويس، بس ده مدفوع جهد ومدفوع عرق وتعب فوق احتمال البشر. يعني اذا كنت انت مصري او عربي وشغال في امريكا، ان ما كنتش تشتغل قد الامريكاني مرتين ثلاثة مش هتلاقي مكان عشان تفضل موجود في شغلك، وتقدر تفضل فاتح بيتك، وتفضل محافظ على اكل عيشك. يوم ما هتتكاسل، يوم ما هتبطل تجري، يوم ما هتطلع من السبق، لان هم مش غاويين ان حد يجيبوه يعني باكسنت ولا ما بيتكلمش انجليزي كويس، ولا هو حتى لونه مختلف عنهم ولا ثقافته مختلفة عنهم. فاللي جاي امريكا يبقى عارف تمن الجمال ده هيدفعه من صحته، هيدفعه من شغله، هيدفعه من وقته، هيدفعه من الوقت اللي بيقضيه مع اولاده، هيدفعه من دي ضريبة لازم هتدفع. الجمال ده لازم يكون له تمن. اهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات حياة مهاجر بامريكا. النهاردة هنكمل كلامنا عن حكايتي مع الهجرة لامريكا، فابقوا معنا. رجعنا لكم في اخر حلقة من حلقات حكايتي مع الهجرة. ارجوكم لو اول مرة تشوف القناة تعمل لايك، كومنت، سبسكرايب، لان دي اكتر حاجات بيفهمها اليوتيوب عشان القناة تنتشر اكتر واليوتيوب يوزعها على ناس اكتر تستفيد وتتعلم. لو حد ناوي يجي امريكا يبقى عارف الدنيا شكلها ايه هنا. احنا كنا وصلنا لغاية ما اترقيت وبقيت مدير ادارة، وعدت كام سنة وقلت لكم ان في حاجة سيئة حصلت. يعني المهم الحاجة دي هي ان في يوم من الايام كنت رايح الشغل زي اي يوم طبيعي. بدأ يجي لي ألم جامد يعني في صدري، والشفت في امريكا 8 ساعات. وانا طبعا زي ما قلت لكم قبل كده انا كنت بلعب رياضه، فما جاش في دماغي ابدا ان يكون حاجه سيئه. انا قلت يعني حاجه زي يعني هارت بيرن او حاجه، وفضلت اشتغل طول النهار لغايه الساعه 4. روحت البيت الساعه 5. كل ما اتحرك وامشي الالم يزيد في صدري، وكل ما اقف الالم يضيع. روحت البيت وفضلت اعمل جوجلينج عن الموضوع. لقيت بعض المقالات بتتكلم عن الهارت بيرن اللي هو حرقان القلب. يعني الهارت بيرن ده يعني حد ياكل اكله تقيله ممكن يحصل له الم في صدره وعسر هضم او كده. وقلت اوكي يعني ممكن ده يكون السبب، لان انا زي ما قلت لكم ان انا بلعب رياضه بانتظام، وكنت قبلها يعني متمرن، ما عنديش اي مشكله، ما فيش اي مشاكل في صدري ايا كان نوعها. تاني يوم الصبح لبست وجيت اروح الشغل. طلعت لغايه الجنينه، بفتح الحنفيه في الجنينه، ما قدرتش ارجع لغايه باب الشقه، باب البيت يعني، ووقعت على الارض ورحت المستشفى. الموضوع خد من الساعه 7 الصبح تقريبا لغايه الساعه 5 بعد الظهر عشان يعرفوا عندي ايه، لان مفيش مش يعني عملوا تحاليل كتير ولغايه يعني ما زهقوا، واستنوا دكتور القلب لغايه ما يجي. ندهوله، جه الساعه 5 وقال لي لازم ادخلك واعمل لك اديك ابره بالصبغه عشان اشوف ايه المشكله. يعني المهم لقى الشريان الاورطي مسدود 99.9، وقال لي انا مش عارف ازاي انت عايش لغايه دلوقتي يعني. وانتهى الموضوع ان انا ركبت دعامتين في القلب، ودي كانت الحقيقه يعني مفترق طرق بالنسبه لي. نسيت اقول لكم ان انا كنت قبلها بحوالي 5 أو 6 شهور بالظبط اشتريت بيت، وبعدين حصل لي الهارت اتاك ديت وانا في المستشفى بعد العمليه. كنت نايم على السرير ومش عارف ايه اللي ممكن يحصل. انا خلاص اشتريت البيت والعفش وفرشت وكل حاجه. اعتقد لو كانت جات لي الهارت اتاك قبل ما اشتري البيت ما كنتش هشتريه.
والدكتور اداني اجازه اسبوعين او 3 مش فاكر في البيت. وخلال الاسبوعين 3 دولت فضلت افكر هعمل ايه مصيري. لكن انا كل الوقت انا الالم اللي كان عندي هو محور تفكيري، لان انا خايف امشي يجيلي الالم تاني، لانه كان الم جامد جدا. المهم يعني فضلت ال3 أسابيع بفكر هعمل ايه في حياتي اللي جايه، وفي نفس الوقت خايف من الالم، خايف امشي يجيلي نفس الالم تاني. لكن الدكتور قال لي لازم تمشي. فاضطريت ان انا امشي كل يوم، بس بخوف شديد جدا، لان كان الالم مبرح الحقيقه. وبعد الدكتور ما قال لي ان هو كان ممكن يؤدي الى الوفاه، بدا يبقى الموضوع بالنسبه لي مرعب. ال3 أسابيع خلصوا والدكتور قال لي لازم تنزل الشغل، لازم تمارس حياتك طبيعي، لان انت لو مارستش حياتك طبيعي هيبقى خطر عليك. وبدأ يدخلني بقى في قصة جامدة جدا، اللي هي كمية أدوية فظيعة، تخفيض الكوليسترول وحاجات تانية كتير يعني. ونزلت الشغل تاني وأنا برضو خايف من الألم. والحقيقة يعني تفكيري اتغير، حياتي اتغيرت، من واحد رياضي لواحد جاله هارت اتاك. كان الموضوع صعب بالنسبه لي ان انا اقبله نفسيا يعني. المهم في لحظه كده فكرت وقلت ان انا لازم اقف على رجليا تاني وابدا اغير التفكير ده. بس ففي لحظه فكرت ان انا يعني اغير من تفكيري شويه وابدا اقف على رجليا عشان خاطر البيت والولاد. وان لسه يعني انا الحقيقه وانا في المستشفى كنت حاسس ان انا يعني الناس اللي كانوا معايا في القسم ده كانوا سبعينات وثمانينات، وانا كان عندي 53 سنه تقريبا يعني. يعني اتخضيت، زعلت على نفسي يعني ان انا في السن الصغير ده حصل لي كده، وده اثر عليا فتره يعني. المهم بعد 3 شهور من الموضوع ونزلت بقى امارس حياتي طبيعي في الشغل وكده. بشيل بطاريه عربيه في الشغل. حصل لي ألم جامد في ظهري ورحت المستشفى. الشغل ودوني المستشفى، والدكتور لقى ان عضلة اللي هي ماسكة احد الضلوع طلعت من الضلع نفسه، ومع كل نفس بيحصل ألم لانها بتسيب الضلع وبعدين ترجع تاني تلمس الضلع. هذا الموضوع بيسبب ألم مبرح جدا يعني. دخلت في مرحلة علاج تانية لمدة 3-4 شهور، لغايه ان انا في بعض الاوقات يئست ان انا ممكن ارجع طبيعي تاني واقدر يعني امارس حياتي واقدر امشي زي بقيه الناس تاني. هي وفجاه بعد 4 شهور، انا عايز اقول ان في ايام كتير ما كنتش بعرف انام كتر الالم، مهما كان المسكن ما كانش بيأثر معايا، لغايه ما ربنا كرم والالم راح. طبعا جلسات علاج طبيعي كتير وكده، وبدأ الالم يضيع. بعد الألم ما ضاع، كان في خلال جلسات العلاج الطبيعي كان في أجهزة ويت تريننج يعني في الفيزيكال ثيرابي، فاتشجعت شوية، أو يعني الحنين للعب الرياضة تاني رجع لي، وقررت إن أنا لو خفيت هرجع تاني للرياضة يعني. المهم رجعت تاني وحاولت يعني أشغل نفسي بالرياضة عشان اضيع تفكيري من احساسي بالمرض ده واحساسي ان انا جالي هارت اتاك. والحقيقه يعني عملت فيديو او 2 ممكن ابقى اجيب لكم لقطات منه يعني، مش في الفيديو ده، يمكن الفيديو الجاي هنزل لكم كام لقطه منه. ووقفت على رجليا تاني وبدات اشتغل، ومرت الايام لغايه ما البندمك حصل، واضطروا ان هم يعني يلغوا وظيفه مدير الاداره خالص من الشركه كلها في جميع انحاء امريكا، وحتى لو في فروع خارج امريكا لغوا منها. واضطريت استيب داون وعشان لغوا البوزيشن ده خالص من الشركه وابدا موظف تاني. وده كلام كان بقاله سنه تقريبا ان انا مش مدير انيمور، وبدات اشتغل
من الصفر كأي موظف تاني. طبعا برضو كانت صعبة جدا البداية، ان انا بعد كل السنين ديت بشتغل مدير وارجع موظف تاني. الولاد الصغيرين اللي عينوهم تقريبا يعني بياخدوا يمكن اكتر مننا، بس هو ده الوضع وده وضع الوباء، ويعني ظروف الدنيا يعني كلها اتغيرت بما فيهم امريكا. طبعا صعب في الاول، ما كنتش متقبل برضو الوضع شوية، شهر 2 3 4 لغاية ما تأقلمت وخلاص بدأت يعني أعيش حياتي وأكمل مشوار حياتي. بس دي كانت قصتي يعني ببساطة شديدة. الموضوع كله يعني إن طول ما أنت عايش، طول ما هتقابلك عقبات كتير، مشاكل كتير ممكن تواجهك. لو يئست وطلعت بره التراك، لو يئست وسبت حياتك للظروف، أكيد هتفشل يعني. وده كان الغرض من الفيديو الأولاني اللي نزلته عن الخريف، كان مقدمة اللي أنا بقوله دلوقتي. يعني هتقابلك حاجات كتير في خلال حياتك، لكن كل اللي لازم تفكر فيه هو لازم تفكر في عائلتك، ولازم تفكر ان انت لازم تقف تاني وتمارس حياتك تاني زي الاول. طبعا مش عمرك ما هترجع زي الاول تاني يعني صحيا، ولكن بتبذل اقصى مجهود. keep going، يعني لازم تفضل تكافح لغاية اخر ثانية في عمرك. بس دي كانت حكايتي. ان شاء الله الفيديو اللي جاي هحط لكم بعض اللقطات اللي انا عملتها في فيديوهات سابقة من سنين، يمكن من 3 4 سنين 5 سنين، يمكن تكون يعني عبرة لحد ان هو لازم يعني مهما يحصل لازم يقف على رجليه تاني، وبالإرادة ممكن ترجع تاني تمارس حياتك بشكل طبيعي. يعني الغرض من الحكاية دي اني اوصل بس معلومة ان امريكا مش العز والرفاهية اللي الناس متخيلة في مصر. الافلام حاجة والواقع حاجة تانية خالص. هنا بتشقى وتتعب. زي ما قلت لكم ان انا نزلت الشغل بعد 3 اسابيع، ومش بس بعد 3 اسابيع، ده انا نزلت وبشيل وبحط وبعمل كأني ما جراليش اي حاجة. وهو ده النظام هنا، لازم تشتغل وتتعب، لازم تشتغل بكامل طاقتك، والا هيمشوك ويجيبوا حد تاني اقوى منك او اذكى منك او كده. الحياة في امريكا ليست ممهدة بالورود، الشوارع مش مفروشة ورد ومستنياك وفاتحين دراعاتهم. كل اللي انت هتحققه بس لو انت مجتهد، هتحققه بس لو انت عندك عزيمة وإرادة وعايز تبقى حاجة. أرجو أن انتم تكونوا استمتعتم بالحلقة، خدتم ولو عظة صغيرة أو استفدتم حاجة بسيطة من الفيديوهات ديت. الحقيقة يعني الغرض من القناة ديت إن أنا أشجع الناس وأديهم دفعة، أديهم أمل، وسواء تحقيق حلم أو سواء لو حد جاله مرض أو حد تعب يقوم تاني ويقف على رجليه ويكمل حياته، لأن هو ده الغرض من وجود الإنسان على الأرض. طول ما الإنسان موجود على الأرض لازم يفضل يكافح لغاية آخر يوم في حياته. أشكركم وألقاكم الحلقة القادمة إن شاء الله.